زيت القرنفل صيدلية من الفوائد العلاجية. زيت القرنفل هو نبات عطري ومعروف منذ القدم، ويعتبر زيت القرنفل من أهم وأعظم الزيوت الطبيعية، ويمتاز باحتوائه على مركبات لا توجد في أي نبات آخر مثل الفلافونيد والجالوتامين، كما يحتوي أيضا على أحماض فينولية. وعند تجفيف القرنفل وطحنه نحصل على قرنفل مطحون يحتوي على الفيتامين والكالسيوم والحديد، ويحتوي أيضا على الألياف والمنغنيز وعلى مركب الأرجينول الذي يعتبر المركب الرئيسي الذي يمنح القرنفل الرائحة الزكية. وإليكم أهم الفوائد الصحية للقرنفل. يحتوي زيت القرنفل على فوائد عديدة. يدخل زيت القرنفل في علاج السعال والربو. يعمل زيت القرنفل على تخفيف آلام الأسنان وتهدئتها. يعمل زيت القرنفل على تطهير الجروح، فهو يعتبر مضادا للجراثيم وقاتلا للبكتيريا. يعمل زيت القرنفل على تقوية عضلات القلب. يعمل على تقوية الكبد. يساعد زيت القرنفل على الهضم. يعمل على تقوية البصر وإزالة غشاوة العين والتخلص من بعض أمراض العين. يقوم زيت القرنفل بتقوية اللثة وتطهير الفم. يفيد في علاج الجرب والحكة والتخلص منهما. يعمل زيت القرنفل على منح البشرة النضارة والتخلص من الشوائب. يستخدم في علاج حب الشباب. يساعد في الاسترخاء والنوم العميق. يعمل على التخلص من الأرق والاكتئاب. يعمل على علاج الصداع. يعمل على إزالة التهابات المعدة. يقوم زيت القرنفل على علاج أوجاع الصدر وضيق التنفس. يدخل زيت القرنفل في صناعة مستحضرات التجميل ومستحضرات الشعر. يعمل زيت القرنفل على تقوية وتعزيز مناعة الجسم. يساعد الجسم على مقاومة بعض الأمراض المختلفة. يعمل على دعم التركيز وتنشيط العقل. يعمل على تنقية الدم وعلى استقرار مستوى السكر في الدم. يعمل على التخلص من الغازات المزعجة. وإليك أهم خلطات زيت القرنفل. نقوم بخلط كمية من زيت القرنفل مع كمية من زيت الزيتون، ونقوم بتدليك فروة الرأس والشعر، حيث إن هذه الخلطة تعمل على تقوية بصيلات الشعر وتغذيتها. نقوم بخلط ملعقة صغيرة من الخل الخفيف مع ملعقتين صغيرتين من زيت القرنفل. نخلطهم جيدا، ثم نقوم بدهن فروة الرأس والشعر، حيث تعمل هذه الخلطة على إزالة القشرة وزيادة طول الشعر. نقوم بوضع قطرات من زيت القرنفل في وعاء بداخله ماء ساخن ونخلطهم، ونقوم باستنشاق البخار الناتج من الماء وزيت القرنفل، حيث تعمل هذه الخلطة على انتعاش التنفس والصدر. نقوم بخلط كمية من زيت القرنفل مع كمية صغيرة من زيت الزيتون، ومن ثم نقوم بإضافة القليل من الملح ونخلط المكونات جيدا، ونقوم بدهن الجبهة. فهذه الخلطة تعمل على علاج الصداع. والله أعلى وأعلم. أتمنى لكم الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل إشعارات القناة، وجزاكم الله خيرا.